بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا البلاد هذية شوكا فيها عندها خط مترو. البلاد هذية فيها 43,000 نسمة، عندهم زوز خطوط مترو، الخط هذايا وخط واحد اخر يعني جنوبي، يعني تصور 43,000 نسمة عندهم زوز خطوط متروات، بينما في بلاد كيما تونس، يعني بلاد كيما صفاقس ما عندهمش مترو، سوسة ما عندهمش مترو مثلا. وتلقى يعني ناس حتى تصور الرئيس في بروفيلاتها هكا قفة. نشوفوا الملعب هذايا، ملعب هاوي، جمعية هاوي، يعني مش مصنفة يعني في الاحتراف، يعني تجيوها تلامذة، يجيوها، هي جمعية ولكن جمعية هاوية. نشوفوا يعني نوعية المدارج، ولا خاطر تليفوني مش تليفون يعني يصور مليح. يعني عندهم يعني ملعب محترم، يعني ملعب هاوي هذا. يعني تشوف انت خدمات، ما ننساوش الكيران من الجهة الأخرى، تشوفوا يعني خطوط المترو في كل يعني وقت. ما ننساوش الحافلات والخدمات الأخرى.